принято решение в самое короткое время реализовать комплекс мер по переводу оплаты. Начнем с этого, с нашего природного газа, переводу оплаты нашего природного газа, поставляемого в так называемые недружественные страны, за российские рубли. То есть отказаться от использования в таких расчетах всех скомпрометировавших себя. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وكلكم طيبين. الفيديو بتاع النهاردة فيديو مهم جدا جدا. الفيديو ده يفهمك ايه اللي هيحصل الايام اللي جاية، خاصة بعد ما الرئيس الروسي فلاديمير بوتين اخذ القرار ده يتم تنفيذه ابتداء من يوم 31 مارس 2022، يعني معانا بالظبط يومين كده، ويتم تطبيق القرار ده بشكل رسمي، سواء اوروبا رضيت او ما رضيتش، سواء امريكا وافقت او ما وافقتش. دلوقتي في حرب اقتصادية على روسيا. تعال نعرف مع بعض القرار الروسي اللي هي بكل الموازين، والقرار ده يتم تطبيقه ابتداء من يوم 31 مارس. بدل الدولار الرئيس الروسي فلاديمير بوتين يصدر تعليماته بتحويل مدفوعات الغاز إلى الروبل. القرار ده على فكرة هيقلب كل الموازين، وده أخطر قرار لروسيا، وهيتم تطبيقه بشكل كبير جدا، لأن ده القرار الوحيد اللي هينقذ الاقتصاد الروسي من العقوبات الغربية. دلوقتي الغرب والاتحاد الأوروبي وأمريكا فرضين عقوبات على روسيا، فروسيا دلوقتي عايزة تعوض الخسارة للروبل. الروبل دلوقتي عمال يقل قدام الدولار، فعايزة تنقذ الاقتصاد. فبوتين فكر في الخطة الجهنمية دي، وأنا هقول لك دلوقتي الفوائد لما بوتين ينفذ القرار ده. الفوائد اللي هتعود على روسيا فوائد كبيرة جدا، فوائد اقتصادية، واهم حاجة ان الاقتصاد يكون كويس عند روسيا، عند بوتين. لما نعرف المميزات للقرار ده اللي هتعود على روسيا، هتعرف ان دي الطريقة الوحيدة لبوتين عشان يلتف حول العقوبات الغربية. روسيا ما تتأثرش بعد كده بالعقوبات الغربية لما ينفذ القرار ده بشكل رسمي. ايه اللي حصل النهاردة بشكل كامل كده؟ كل دول الاتحاد الأوروبي أعلنوا رفضهم دفع ثمن واردات الطاقة من روسيا بالروبل. وخلي بالك من نقطة مهمة جدا، بوتين بعض القنوات بتقول لك بوتين مش هيفرق معاه نهائي دلوقتي إن كان يدوم غاز أو لأ. يعني مش زي ما أنت متخيل إن هو يحن ويدوم غاز عشان مثلا مصانعهم والكلام ده، لأ، دول بالنسبة له دلوقتي أعداء، دول غير صديقة. روسيا أعلنت من كام يوم إن كل دول الاتحاد الأوروبي ومعاهم أمريكا بالمرة دول غير صديقة. فزي ما هم فرضوا عقوبات على روسيا، بوتين هيعلمهم الأدب بالقرار ده. وخلي بالك في الآخر هيدفعوا لروسيا عشان محتاجين الغاز. يعني عندك ألمانيا دي معتمدة بشكل أساسي على الغاز الروسي، ما تقدرش ما تاخدش غاز من روسيا. وأكيد من بداية الحرب الروسية الأوكرانية، الحرب بين روسيا وأوكرانيا، أكيد دول الاتحاد الأوروبي كان بيدوروا على مصادر تانية للغاز، وأكيد فشلوا. لو كانوا يعرفوا يجيبوا غاز من أي دولة تانية غير روسيا كانوا جابوا منها، وكانوا يستغنوا عن روسيا عشان يدمروا اقتصادها أكتر ما هم عايزين يدمروه. فأنا بقول لك أهو إن هم هياخدوا من روسيا بالروبل، وبوتين مش هيغير القرار ده. تعال نشوف بقى مميزات القرار ده بالنسبة لروسيا. ماذا يعني قرار بوتين باستبدال الدولار بعملة الروبل في عمليات بيع النفط والغاز الروسي؟ الاتحاد الأوروبي بيشتري يوميا من روسيا النفط والغاز بقيمة 660 مليون دولار. يعني عمليا الاتحاد الأوروبي بيدفع كل يوم 660 مليون دولار مقابل النفط والغاز. القرار الروسي باستبدال الدولار بالروبل يعني أن الاتحاد الأوروبي مطالب بدفع تلك القيمة الضخمة من الدولارات بعملة الروبل. حاليا سعر الدولار الواحد تقريبا 100 روبل، يعني حسابيا الاتحاد الأوروبي الآن مطالب بتوفير 66 مليار روبل يوميا مقابل النفط والغاز. كيف يستطيع توفير هذه الكمية الضخمة يوميا من عملة الروبل؟ سهلة الحكاية، الاتحاد الأوروبي سيضطر لشراء الروبل مقابل الدولار أو اليورو. ومنين هيشتريه؟ لا يوجد دولة أخرى بخلاف روسيا تمتلك هذه الكمية الضخمة من الروبل، لهذا سوف يضطر أن يطلب من البنك المركزي الروسي الروبل مقابل الدولار أو اليورو.
وبالتالي روسيا سيرتفع لديها الاحتياطي من العملة الصعبة. لا، ده في قرار أخطر من كده بكتير جدا، ويا ريت روسيا تتخذ القرار ده، وما زال لدى روسيا قرار آخر في يديها إذا استخدمته سيؤدي إلى إفلاس الاتحاد الأوروبي، وهو أن ترفض بيع الروبل مقابل الدولار أو اليورو وتطلب الذهب مقابل الروبل. إيه معنى الكلام ده؟ وهنا الضربة الكبرى. سعر الذهب الآن الجرام الواحد حوالي 60 دولار، يعني 6000 روبل. يعني بعملية حسابية بسيطة الاتحاد الأوروبي سيكون مطالب بتوفير 11 طن يوميا من الذهب لشراء 66 مليار روبل يوميا لشراء حاجاته اليومية من النفط والغاز الروسي. دي أرقام فلكية، وصعب جدا على الاتحاد الأوروبي إن هو يعمل كده، هيبقى في صعوبة جدا. يعني إذا روسيا اتخذت هذا القرار ستمتص في ظرف وجيز احتياط الذهب في البنوك المركزية الأوروبية وتكدسه لديها. هيبقى صعب كمان يطبعوا العملات سواء الدولار أو اليورو، لأن مش هيكون عندهم احتياط من الذهب أصلا، لأن طباعة الفلوس معتمدة على احتياط الذهب اللي عندك. لما يكون عندك احتياط من الذهب تقدر تطبع قدامه فلوس نقود عشان تعرف تشتري وتبيع. لكن لو انت ما عندكش ذهب اصلا، طبعا لو عمل موضوع تبادل الغاز بالذهب هيسحب كل الاحتياط اللي في اوروبا، فدول الاتحاد الاوروبي هيعلنوا افلاسهم بالطريقه دي لو بوتين نفذ القرار ده وخلى استبدال الغاز بالذهب. واعتقد ان دول الاتحاد الاوروبي مش هيوافقوا بالطلب ده نهائي. هو الافضل ليه عشان طلبه يتنفذ ان يستبدل الغاز بالدولار واليورو عشان يدخل العملة الصعبة عنده في البلاد. هذا الارتفاع في الطلب على الروبل سيؤدي بالضرورة إلى ارتفاع الطلب على المبادلات التجارية بجميع أنواعها مع روسيا للحصول على عملة الروبل التي ستصبح في خانة العملات الصعبة، وبالتالي ستكون عملة الروبل في حد ذاتها هي محدد جديد يؤثر في جزء كبير من الأسواق العالمية بدل الدولار واليورو. أهم المكاسب اللي هتحصل عليها روسيا لو حصل السيناريو ده هيبقى الروبل وروسيا هم المحددان للأسعار في السوق العالمية. وطبعا روسيا تطلب من كل الدول المتعاملة معاها شرط ان هم يبقوا مسجلين بشكل رسمي في نظام التسجيل المصرفي الخاص بروسيا، وهو نظام ميير بدلا من النظام الامريكي السويفت اللي تم طرد روسيا منه. ودي اهم نقطة ومكسب لروسيا. وقتها السحر سينقلب على الساحر، لأن الحرب الاقتصادية الموجهة ضد روسيا بمنتهى السذاجة والانفعالية والغباء والتهور سيصبح فيها السلاح في يد روسيا نفسها ضد كل من أعلن الحرب عليها. وبدل ما هنسمع عن اتفاقية بريتون وودز سبب الخراب، هنسمع ونتحول إلى اتفاقية جديدة ممكن نسميها مؤقتا موسكو وودز. وأنا هعمل فيديو عن بريتون وودز دي وإزاي الدولار هيمن على العالم، لأن روسيا ممكن تطبق القاعدة بشكل حقيقي بأنه سيكون هناك مقابل تأمين غطاء ذهبي محدد بطباعة كمية من الروبلات محددة. وبكده يبقى العالم خرج من مأساة صدمة نيكسون في السبعينيات اللي تم فيها سرقة الذهب العالم من أنكل سام، ولسه بنعاني منها إلى الآن، وهي طباعة الدولار بدون أي رصيد ذهبي. زي ما قلت لك عشان تطبع أي عملة لازم يكون عندك رصيد ذهبي في أكبر عملية سرقة في التاريخ البشري. وانتظروا فيديو عن أكبر عملية سرقة تمت في التاريخ البشري على قناة محب الجوكر خلال ساعات. ومحدش ينسى إن لسه دور الصين اقتصاديا جاي، سواء بحجم تجارتها أو عملتها أو نظام تسجيلها المصرفي. الحرب الاقتصادية الموجهة ضد روسيا أصبحت سلاحا في يد روسيا ضدهم، وأقوى حتى من السلاح النووي. عندك أي سؤال يسألني في الكومنتات. كل سنة وكلكم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم، في رعاية الله.